جول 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 جول. السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم أصدقائي في قناتكم رضا حياة. أصدقائي اليوم عنا قمة في نصف نهائي إياب نصف النهائي دوري أبطال أفريقيا بين المارد الأحمر القلعة الحمراء الأهلي المصري والترجي التونسي والترجي التونسي، فريق اللي وعد بالريمونتادا، والأهلي في غياب الشناوي سلامات عليه راح يقدم عبوعد وتقديم مستويات افضل ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. اصدقائي بدات المباراه، ان شاء الله يعجبكم الرد فعل ويعجبكم المباراه، واذا عجبك لا تنسى الاشتراك وال like، ولا تنسى الصلاه على الحبيب عليه افضل الصلاه. مشاهده ممتعه. جول جول يا حرام يا حرام، من اول رفعه والله وحش وحش يا بيرسي تاو. تسلم. بس حلوه حلوه الرفعه وفورا على الطاير يا حرام. والله وحش يا حرام، عنكشي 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 تسلل على شعره. حلو يا كهربا يا ملك. حلو الضغط حلو. حسين. ان شاء الله مو تسلل، ان شاء الله مو تسلل. جول والله يا ملك، والله يا الله يا حسين يا وحش، الله يا حسين يا وحش. اوه طلع محل ضيق، ها ضيق عليه. أربعة، الأربعة، الأربعة جاي. شوف الضغط، شوف الضغط. يلا يلا يا شباب، يلا يا شباب. رباعية منتظرين ريمونتادا، هنا ريمونتادا المصري حبيبي هاي. إن شاء الله إن شاء الله مو تسلل، إن شاء الله مو تسلل، كان هيك هي شبه التسلل. مو تسلل، مو تسلل يا وحش يا حسين انت، مو تسلل. وحش. شو شو الوحش. يا معنتر، يا معنتر يا عنتر، شوف. الله، شوف الباص الباص الباص. ال assist، بيرسي تاو. ال assist افضل من الجول. ايام بيرسي تاو. ال assist افضل من الجول. شوف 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 عنتر عنتر عنتر. الله يبارك. ها. يلا للنهاية للنهاية للنهاية. بدنا كم اهداف لمعنويات، يعني زيادة معنويات. خصمنا قوي بالنهائي. يلا معلول، معلول. حلو يا حسين، جول الثاني. يا حسين، شو عم له؟ لا لا لا، هذيك صعبة سجلتها وهي سهلة ما سجلتها. تسلل تسلل تسلل، يلا معلش معلش. لا ما في تسلل، ما في تسلل، تسلل ما في، بس يا حرام له، حرام له. لو مدخلها كان جول جول، انا كان رجع للفار. حرام حرام والله. صفة حلوة مع انه صفة لايك، صفة قدامه حلو. الله بس والله الترجي عم فكر بشيء. في طبخة، في طبخة بالنص، في طبخة الموضوع. بس شو الطبخة بعد 4-0 مع الى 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 رمية الراس صافرة حكم الايقاف. انتهى الشوط الاول اصدقائي، تفوق الاهلي 1-0. نتيجة الذهاب والاياب طبعا 4-0. والله المباراة الترجي خايف خايف من هجمات اهلي كلها خطيرة ومباغتة. الترجي لهلا خايف من التقدم، تقدم مرتين صار انفراديتين ضده، فعم بلعب وهو مرعوب. يعني ان شاء الله ما بدنا كمان نتيجة كبيرة مثل الفريق التونسي في ظل غياباته طبعا. ان شاء الله نهائي، بدنا هالاهداف اللي عم تقام في نصف النهائي تقام في النهائي. في حالة لو كان سان داونز، سان داونز، اذا كان سان داونز بدنا هالاهداف، اذا نص ساعة سان داونز ناخذ اللقب. انا رح ناكل جول طلع سان داونز، رح ناكل جول بلكي اثنين كمان. ان شاء الله الوداد يبقى على سان داونز، بس المباراة قوية ان شاء الله. وفي النهاية ما بهم مين ما اخذ. نلتقي اصدقائي في الشوط الثاني. هذا الشوط الثاني اصدقائي، والله الترجي عم بحاول، عم بحاول قدر الامكان، بس دفاع الاهلي صخر صخر، يعني تقول الاهلي هو الخسران. عم بلعب مباراة على الجول الخامس كأني جول الأول. يعني المو متفرج على مباراة الذهاب لو يتفرج على المباراة بيعتبرها يعني هي كان يعني أي مباراة ذهاب، هي الذهاب. فريقين عم بيلعبوا، بس ترى الاهلي عم بيلعب كان هي مباراة ذهاب وبده يحسمها. ايوه مظبوط كلامك. حلو. مظبوط. يلا حلو يا حرام. دفاع طلع. يا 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 كان جامد والله، كان دفاع جامد. دفاع، اخطاء دفاع من الطرف الترجي. والله كان جامد على كهرباء. حلو يا وحش. يلا يا دفاع. حرام لو قوية شوي، يا بس لو قوية شوي. يا اخي الترجي خايف يتقدم، دفاع الاهلي عم يعطي باصات لبعض، مهاجم راس حربة عم يخاف ينزل، كله متمركز بمنطقته. شوف شوف كله ضغط ضغط يا اهلاوي، اهلاوي اهلاوي لحد هلا كله ضغط اهلاوي. يعني تخيل 9 لعيبة ورا نص الملعب، المهاجم عم بطلع عم بخطو خطوين وعم برجع لورا، خطوتين لقدام بس انه شيء شبه ضغط وعم برجع. دفاع الاهلي كله رياحية عم بفتح باصات لبعض. ذكرني بمباراة دوري ابطال اوروبا بين السيتي وريال مدريد. والله نفس اهلي نفس سيتي، سيتي اكتساح. حلو يلا يلا جول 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 جول. يا والله دخل جول، دخل بالجول عاف الطابع، حرام يا عليك. حرام. العم افتحوا باصات، باص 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 باص، ما تشوفوا الا باص باص بالعمق فورا هجمه. لك شو شو هجمه حلوه يا حرام. ولو لك اللاعب فاضي، اللاعب فاضي ولو. لك 10 لاعبين هونيك ولو حسين هنيك شوف. طلع مطلع هونيك وانا مطلع هونيك ولو، حرام حرام ولو هالهجمه. اوه حلو حلو يا وحش، حلو حلو يا حارس حارس، يا مسك وحش. هيك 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 وحش يا ملك. أوه. خلينا شوف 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 شوف. اوه جول. العمى دخل بالجول وين؟ على الخط هيك هيك مسك. حلو حلو حلو. يلا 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 يا لا ليش عم يصير بان؟ لا قوم جول جول. يو. يو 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 كيف شو صار؟ الدفاع طالع من كرش الحوت، يا من تم الجول طالعه. بس كهربا كهربا كان جول، انتهت جول الهداف، الهداف 6 جوال، كان صرت 6 جوال ولو راوغ، بس الحارس تألق تألق شالها منكشة نكشة. اوه مرتدي يا حبيبي، لا لا لا. اوه يا هلا منيح ضيعها، بس فرصة خطيرة، شلون ضيعها ما بعرف شو. فرصة خطيرة وثاني خطأ دفاعي، لكن الطابة لك شلون تركتها؟ الطابة له له يا حرام. معلول معلول ما وصل له. والله هجمة خطيرة، بس شلون شاطر، شلون شاطر. يا زلمة يا حرام حرام، كهربا شلون ضيعها. يا حرام انشعر يا رجل. يا طيار تم الجول جول. شوف الدفاع، شوف الدفاع شلون شالها يا رجل. 7 امتار جول. يا حرام، حلال عليك والله، حلال عليك والله. وحش والله، وحش دفاع. والله برافو الدفاع، والله برافو الدفاع. جول جول طابع عالي، بس كهربا كهربا راوغ الحارس، يعني كان بدها جول، لازم جول مشان هدافي ابطال افريقيا. اوه اوه جول جول جول. ايش عم تساوي هون؟ يا مثل هذيك المرة صار يضيع، هذا نزل ما نزل صار يضيع. يا تيكي تاكا تيكي تاكا حلو، شوف اللمسات، شوف باص كعب صد رد 1 2. يا حرام يا حرام والله كانت حتكون افضل افضل جول، جول جماعي، افضل جول جماعي. حرام عليك حرام عليك ولو. ضغط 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 لا دقيقة 93 هلا. وهي صافرة الحكم، نهاية المباراة بالرباعية. hard luck لفريق الترجي، يعني الترجي احترام الشديد للترجي. مباراة أكثر من روعة قدمها ذهاب إياب، الأهلي متفوق بكل شيء. إن شاء الله يكون هيك بالنهاية كمان، إذا لو في حال سان داونز إن شاء الله هيك تسح مش مزح. إذا سان داونز. وإذا وداد مش الاخ مشجع ودادي، فكما بنقول الاهلي ان شاء الله يقدم مباراة نهائية ان شاء الله. اذا كان سان داونز يقدم، اما اذا كان وداد ان شاء الله. لا خاي والله فهمنا يعني خلاص النهائي ان شاء الله عربي. ان شاء الله ان شاء الله عربي. وانا عن نفسي اهلي، ما اذا كان وداد بالنهائي الافضل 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 الافضل. اصدقائي هذا هو الفيديو، بتمنى يكون عجبكم. اذا عجبكم لا تنسوا الاشتراك وال like. نلقاكم في الحلقة القادمة في امان الله ورعايته.